Alors شوفوا كيفاش نديروا الحبة تاعنا تاع العرايش، كيفاش نطلعوها. نطلعوا la pâte، نلصقوها مع la farce. شوفوا هكذا ونغلق باش نتاكد باللي خرجت الهواء من الداخل. هكا البنات، شوفوا هكذا هكذا. بعد نحكم ن plier la pâte ديالي هكذا. علاش ن plier؟ باش ما تنحركش. باش نتاكد بلي la farce ما تبقاش محلوله. شوفوا تبان لك كي تعذبي فيها، بصح هي ما كاين والو، انت كي تحمي فيها الحبة ديالك. بغيت نعرف est-ce que نزيرو ولا غير à peine؟ نزيرو، bien sûr نزيرو هكذا. كون ما تزيريش ما تمشيلكش، ما تكسلكش la pâte. شوفي ها شياله كما تقولوا نتوما، شياله هكذا. شواله. شواله. نعاونوها بشوية فرينه من التحت هكذا. شوفوا نتاكد بلي راني غالقه، من بعدك نقلبها. ما نخافش، شوفوا الشكل تاعها كيفاش يكون، ما نخاف ما والو. نزيد نحكم نكسلها هكذا. شوف OK البنات، شكون يتبان له سهله، شكون يتبان له واعره؟ انا شوي. شوفوا هكذا، من بعد نجي نوقف لها هذيك الاخرى، نجي ندير هكذا بهذه الطريقة ندورها. دوك التدوار هذا يعد اذواق، كاين اللي يحب كيما انا نحب ندورها هكذا بزاف، كاين اللي يدورها شوية وصاي على. Alors شوفوا كيفاش نديروا الحبة تاعنا تاع العرايش، كيفاش نطلعوها. نطلعوا la pâte، نلصقوها مع la farce. شوفوا هكذا ونغلق باش نتاكد باللي خرجت الهواء من الداخل. هكا البنات، شوفوا هكذا هكذا. بعد نحكم ن plier la pâte ديالي هكذا. علاش ن plier؟ باش ما تنحركش. باش نتاكد بلي la farce ما تبقاش محلوله. شوفوا تبان لك كي تعذبي فيها، بصح هي ما كاين والو، انت كي تحمي فيها الحبة ديالك. بغيت نعرف est-ce que نزيرو ولا غير à peine؟ نزيرو، bien sûr نزيرو هكذا. كون ما تزيريش ما تمشيلكش، ما تكسلكش la pâte. شوفي ها شياله كما تقولوا نتوما، شياله هكذا. شواله. شواله. نعاونوها بشوية فرينه من التحت هكذا. شوفوا نتاكد بلي راني غالقه، من بعدك نقلبها. ما نخافش، شوفوا الشكل تاعها كيفاش يكون، ما نخاف ما والو. نزيد نحكم نكسلها هكذا. شوف OK البنات، شكون يتبان له سهله، شكون يتبان له واعره؟ انا شوي. شوفوا هكذا، من بعد نجي نوقف لها هذيك الاخرى، نجي ندير هكذا بهذه الطريقة ندورها. دوك التدوار هذا يعد اذواق، كاين اللي يحب كيما انا نحب ندورها هكذا بزاف، كاين اللي يدورها شوية وصاي على.